هو الله المعلم. الله المعلم، مظاهر العلم الإلهي، مصاديق العلم الإلهي أهل البيت. سبحانك لا علم لنا إلا ما إنت ذا ما تعلمنا يا أهلي علمنا، يا أهلي علمنا. هو الله المعلم، هو الله اللي يعلم. إخواني اقعد بينك وبينه بالسحر، قل له يا ربي هسه أنا هاي السالفة لو أسولفها لواحد يعيرني باكر، لو أسولفها للناس يعيروني ويصير مشاكل. أنت صير صاحبي، أنا راح أقول لك أنا كل خطايا، أنت أخذ بيدي علمني. هسه أنت علمت فلان، علمت الأنبياء، علمت الأولياء، أنبياء رأوا ما رأوا من الغربة جعلتهم ملوك، جعلتهم عظماء. الآن احنا قاعدين بيننا وبين نبي الله سليمان كذا 1000 سنة، ليش نقدسه ونحترمه؟ لأن الله رفع.